السلام عليكم الاخوان والاخوات. هذه يا اصدقاء هي واد لو واد امليل. هاد واد امليل جات ما بين فاس وما بين تازة. صراحة الله واحد المنطقة صغيرة ولكن جميلة، مشهورة بالشوا وداكشي ديال الكفتة وديال المشويات. لكن حاجة وحدة الاخوان اللي جاتني شوية ماشي هذيك، هما الاسعار. الاسعار الاخوان تما راه ماشي ديال واحد اللي هو يعني توقف وتقول حكا غنزل الوليدات هنا ياكلوا، راه كتحاشم في الاخر، لان الاخوان راه عندهم الثمن. ولكن راه شنقول لكم الصراحة راه كاين ما يدار وكاين ماكله نقية وعندهم الخير تبارك الله تم، وبلادنا زينة الحمد لله من طنجه حتى القويره. وعاش الملك، والله ينصر ملكنا، والله ينصر القوات المسلحة الملكية فين ما كانت. وتحياتي للمغاربة العالم، ومرحبا بالجاليه المغربية المقيمه في الديار الاوروبية وين ما كانت. مرحبا بك في اي وقت، بلادك هذه.